السماء. إلهي، إن يكن في الدنيا نار فقد شغلتني عنها نارك الكبرى، وإن يكن نعيم فقد شغلني عنه نعيمك الخالد، وإن يكن في هذا الجسد روح فهي إليك تسري، وإن يكن فيه قلب فبأي خفقة نبدأ النجوى. هوانا إلهي، بوحنا سر وسرنا مسرى، ومسرانا خطو أرضي. لو صعد إليك لا يهوى، إلهي تلطف علينا والطف بنا، واجعل من غيابنا عنك قربا وحضورا، وتكرم علينا ارفق بنا، واجعل من حزننا فرحا وسرورا، واجعلنا بأجر صيامنا أضيافك. إلهي لا تخزنا يوم العرض عليك، فأنت لا ترد أحبابك، فاجعلنا أحبابك ومن أحبابك وإلى أحبابك ومع أحبابك. سبحانك إنك أنت الرحمن الرحيم، وآخر دعوايا أن الحمد لله رب العالمين. باب السماء.